لو سمحتوا الناس اللي بتحب دريمل تيجي يمين. تعالوا كده. ايوه هنا، عشان احنا هنتبسط اخر انبساط دلوقتي. تعالوا بس كده يمين، استنوا هناك شويه. الناس بقى اللي ما بتحبش دريمل تعالوا لي شمال. ما بتحبش دريمل ليه؟ استنوا بس، انت تشوف الفيديوهين اللي قدمناهم قبل كده عن دريمل، بس تشوف الفيديو بتاع النهارده الاول، وانا متاكد قبل ما يخلص الفيديو هتلاقيك واقف مع الامامير دول اللي في اليمين. تمام؟ يلا بينا نبدا مع بعضينا. اهلا بيكم في حلقه جديده من قناه مع بعضينا. دريمل وما ادراك ما دريمل. اظن ان اهم ميزه في الشركه دي انهم مصممين يبقوا هم الاداه الوحيده في ورشتك، مش عايزينك تبص لا يمين ولا شمال. زي الفريق ما بيحبوش شريك، بيقدموا كل شويه افكار وحلول ودلع بتخليك تستمر في حبك للجهاز، وبيطوروا لك اداؤه. خلينا اوريكم النهارده حاجه حلوه قوي، الزاويه القايمه دي. بفك رقبه الجهاز والصاموله، وبشيل الكولت او الظرف ده، وبعدين بركب الصاموله اللي جايه مع الزاويه. برضو الصاموله دي بتيجي اصلا مع اكسسوارات دريمل. المهم نركب الصاموله دي وبعدين نركب الزاويه، ونرجع نركب الكولت والصاموله الخارجيه. كده الجهاز بقى جاهز انه يستقبل اي سلاح عايز تستخدمه. بس في هنا بقى تركه مهمه جدا، عشان هنا في تروس، فربط السلاح مش بيكون بالضغط على الزرار ده زي ما احنا متعودين، لا، بيكون انك تدخل اي طرف ريشه عندك من ريش دريمل في الثقب ده بالشكل ده كده، عشان تقفش وتمنع ان التروس تلف واحنا بنركب اي سلاح ويتقفل عليه. شكلها امور وغريب قوي وهي بالمنظر ده، كانها بتخرم وتقص في نفس الوقت. مهم جدا تستعمل الطريقه دي عشان تحافظ على الزاويه بتاعتك وانت بتفك او بتربط اي ريشه. هقول لكم بقى حاجه ومش عايز ضحك، عشان انا كنت هنتحر من الكثفه لما فتحت العلبه بتاعه الاكسسوار دي، لقيت الغطا ده راكب. اكيد قلت حمايه مش اكتر. حاولت بقى اشيله، اسحب ما بيتسحبش، الف ما بيتلفش، بالبنز وبالكماشه حاولت معاه مش راضي يطلع ابدا. قلت اكيد ده غلطه او لزق من كتر الركنه. بالصدفه بقى بسحب بالراحه كده لقيته طلع في ايدي. اتاريه غطا كاوتش، كل لما كنت بتك عليه اكتر بيمسك اكتر، انما بالراحه بيطلع بسهوله. خلاص بقى ما حدش يضحك عليا، كفايه اللي انا عملته في نفسي. ماشي، انا يتعمل فيها كده. المهم يا سيدي، انا بقى بستعمل الزاويه دي في ايه؟ طبعا اهم استخدام ليها اني اعمل ثقب في اماكن ضيقه، سواء بقى بالمقاس الاساسي بتاع دريمل اللي هو تقريبا 3 مللي، او اني اضيف الادابتور او المحول ده لدريمل واركب بقى اي مقاس اصغر من البونت او الريش الخاصه بالثقب معاك لحد 8 من 10 من الملي. كمان بقدر اركب على الزاويه دي ريشه قص الحديد بتوصلني لاماكن غلسه او ضيقه بطريقه افضل. طبعا انا جربت اقص بيها المسامير او الحديد، لقيت ان مسكتها افضل والتحكم فيها اسهل من الوضعيه العاديه، بتخلي السلاح ينام على السطح اللي بيقصه ويقص. حتى لما بركب قرص قص الخشب بقدر امشي بالدريمل بوضعيه افضل من الطريقه العاديه. في كمان بقى ميزه في الزاويه دي، ان بقدر اغير اتجاه الطرف الخاص بيها. بفك الصاموله دي وبغير اتجاه الشغل بتاعها. الشكل ده فيه 12 ضلع، يبقى انا عندي 12 اتجاه مختلف اقدر اوجه ليه الزاويه بتاعتنا. اخر حاجه بقى ومحيراني شويه، الاداه دي اسمها رايت انجل اتاتشمنت، يعني الزاويه اليمين. يمين ازاي يعني؟ هي بتشتغل يمين وشمال. حد يعرف اسمها ليه كده؟ هستنى بقى تعليقاتكم، ومحدش يقول لي عشان اليمين بركه. الاضافه دي طبعا بتيجي مع دريمل بريميوم في الصندوق بتاعه، ربنا يرزقنا بواحد، او تقدر تشتريها لوحدها. كل بقى تفاصيل الحاجات اللي اتكلمنا عنها النهارده والاسعار ومنين والكلام ده كله هتلاقوها في وصف الفيديو. وصف الفيديو ده اللي هو تحت العنوان. المهم احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناه الا لو الفيديو عجبكم، وكالعاده مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. السلام عليكم.